سالو لي زامي جيسبر كو زالي بيان معكم مزيتي. مرحبا بكم في درس جديد. الا كنتي انت ولا انت اول مره تشوف القناه ديالي تنقول لكم مرحبا بك. انت في القناه ديالي مزيتي الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساش تابونا وتفعل الجرس باش توصلك ديما الجديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوكو على الكونفيونس ديالكم لي كومونتير الزوينين اللي تيخليوني ديما موتيفي تنحطو نقلب تندير حوايج غادي يفيدوكم او نيفو د لابونتيساج ديال لا لونغ فرونسيز. مرحبا بكم في درس جديد من دروس التواصل بالنسبه للمستوى المتوسط. الا كنتي اول مره تشوف هاد الدروس هادو ولا اول مره تشوف هاد لا فيديو سي ميو انك ترجع لي زوتر فيديو. كان النيفو ديالك انترميديار ترجع سير بلاي ليست غادي تلقى لي فيديو سلسله التواصل للمتوسطين بداها من الاول وبقى غادي تتفرج فيديو. كنتي من المبتدئين سير البلاي ليست ورك على سلسله التواصل بالنسبه للمبتدئين. تفرج كاين 31 فيديو غادي تغني لك الرصيد اللغوي ديالك وغادي تخليك كابابل انك تكومونيكي في لي ديفيرون سيتواسيون دو كومونيكاسيون سيرتو او نيفو ديال المبتدئين. حاول من بعد عاد دوز المستوى المتوسط اللي هو فيه حنايا دابا ان شاء الله. اليوم غادي تشوفوا بعض الاشياء ولا بعض القواعد اللغويه اللي غادي يخولوا لي نقول دي فراز ونقل نطرح اسئله بواحد لا فاصون اللي هي ساهله و كوريكت 100%. حاولوا تركزوا معايا اليوم ان شاء الله. غادي نشوفوا لي زيكسبريسيون دو لا كوز، تعابير السبب. فاش نبغي نقول اون فراز فيها لا كوز، فاش نبغي نقول اون فراز اللي فيها السبب، كيفاش ندير، شنو هما التعابير اللي تنستعملهم وكيفاش نبدا نستعملهم. هادو هما الحوايج اللي غادي نشوفهم ان شاء الله اليوم. حاولوا تقيدوا راسكم السر من الاول حتى الاخر ونخلي لكم واحد الاكزرسيس جاوبوا عليه وخليوه لي في الكومونتير ان شاء الله باذن الله. الوغ ركزوا معايا راسكم السر. لا كوز اللي هو السبب. لا كوز السبب. مثلا نبداو باول جمله باغ اكزومبل تنقول لك مثلا جي raté le rendez-vous. J'ai raté le rendez-vous à cause de toi. J'ai raté le rendez-vous à cause de toi. J'ai raté le rendez-vous à cause de toi. زقلت بالتالي جا زقلت الموعد بسببك. زقلت الموعد بسببك. هنايا السبب لاحظتوا ولا ما لاحظتوش؟ جي راتي ضيعت ولا زقلت لو رونديفو الموعد بسببك دو توا. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ الوغ هنايا استعملنا واحد ليكسبريسيون تاع لاكوز اللي هو اكوز دو. كاين ولا ما كاينش؟ هاد اكوز دو ركز معايا راه تكسر هو التعبير ديال لاكوز، ولكن وقتاش تنستعملو فاش يكون عندي السبب سلبي. فاش يكون عندي السبب سلبي نيجاتيف. اتفقنا؟ فاش يكون عندك شي سبب اللي هو سلبي تستعمل اكوز دو. عقلاتك الصراحه راه مهمه بزاف. ماشي انت عندك سبب ايجابي ومستعملي اكوز دو، راه لافراز غادي تكون عندك خطا وغادي تبان بانك راك ما فاهمش اللغه. فهمتوا؟ هادشي باش مهمين القواعد ديال اللغه الفرنسيه تكون ضابطهم باش تدوي بواحد لا فاصون اللي هي كوريكت. راه كاين اللي تيدوي غير تيدوي ولكن راه هضرته كلها تخربيق. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ سي انك تضبط اللغه باش تدوي بواحد لا فاصون اللي هي كوريكت. الوغ فاش نستعمل اكوز دو تنستعملها لسبب سلبي. عقل عليها لا تكسر. مثلا نزيد لكم une autre phrase. Par exemple تنقول لك j'ai réussi grâce à mes parents. J'ai réussi grâce à mes parents. نجحت بسبب والديا. نجحت بسبب والدي. حيت اي حاجه وصلنا لها في الدنيا تتكون بسبب الدعاء وسبب والدينا اللي تيكونوا بجنب منا. الوغ جي ريوسي غراس ا مي بارون. هنا عندي سبب جي ريوسي نجحت بسبب والديا. الوغ هنايا عندي بسبب هاد غراس ا تنستعملوها للسبب الايجابي حيت هنا انا نجحت. الوغ السبب مالو سبب ايجابي. الوغ تنستعمل غراس ا. اتفقنا؟ الوغ اكوز دو السبب سلبي، غراس ا السبب ايجابي. كنتمنى ان الفكره تكون بانت لك. حاولوا تركزوا راسكم في السر وتنتمنى ان الفكره تكون وضحت. اكوز دو تنستعملوها لسبب سلبي، غراس ا تنستعملوها لسبب ايجابي. هادو حاولوا تعقلوا عليهم الله يعطيكم الصحه. نزيدكم une autre phrase par exemple. تنقول لك je n'ai pas dormir hier à cause du bruit
de mes voisins. Je n'ai pas dormi hier à cause des bruits de mes voisins. Je n'ai pas dormi hier à cause du bruit de mes voisins. ما نعستش البارح بسبب الصداع ديال جيراني. Je n'ai pas dormi hier à cause des bruits de mes voisins. ما نعستش البارح بسبب الصداع ديال من؟ ديال جيراني. بسبب الصداع ديال جيراني. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ حاولوا تعقلوا عليه. هنا سبب اين سبب عندي؟ سبب سلبي اللي ما خلانيش نعس. هادشي علاش خدت à cause de. حاولوا تعقلوا عليه راسكم السر. غادي نزيد لكم اون اوتر فراز. مثلا نعطيكم شي جمله اخرى فيها باغ اكزومبل نديروا فيها غراس كنا درنا هذاك نديرو دابا ان شاء الله غراس مثلا j'ai fini mes travaux grâce à cette machine. J'ai fini mes travaux grâce à cette machine. ساليت أعمالي بسبب هذه الآلة. زعما هذيك الآلة عاوناتني خلاتني أنا نسالي أعمالي. J'ai fini mes travaux grâce à cette machine. Alors هنا سبب إيجابي اللي هو ساليت الوقت العمل ديالي باغ اكزومبل في الوقت. Alors هنايا سبب إيجابي تستعمل grâce à. اتفقنا؟ حاولوا تعقلوا عليهم نعطيكم بزاف. حاولوا تعقلوا عليهم هكا حيت هادو مهمين بزاف. حاولوا تعقلوا عليهم باش نشوفوا تعابير اخرى ان شاء الله باذن الله. غادي نزيدكم تعابير اخرى. مثلا تنقول لك انتبهوا معايا. مثلا تنقول لك je ne حاولوا تعقلوا عليهم هادو كلهم هادو سو سون دي فراز. Je ne pars, par exemple, je ne pars pas en vacances. Même شيتش العطلة. Je ne pars pas en vacances parce ou la car ou la puisque voilà. Je suis malade. Je suis malade. Alors, ركزوا معايا الله يخليكم. انتبهوا. Je ne pars pas en vacances parce que je suis malade. Je ne pars pas en vacances car je suis malade. Je ne pars pas en vacances puisque je suis malade. هادو كلهم عندهم نفس المعنى. ما مشيتش السفر حيت مريض. ما مشيتش السفر حيت مريض. ما مشيتش السفر حيت مريض. فهمتوا ولا فهمتوا؟ ولا ما سافرتش حيت مريض. فهمتوا؟ الوغ ركزوا. باسكو بويسكو وكار عندهم نفس المعنى. اتفقنا؟ عقلوا عطيكم السر. كاين واحد التعبير اخر اللي هو كوم. كاينه كلمه اخرى تنستعملوها اكسبريسيون د لاكوست هي تنستعملوها مثلا كوم ولكن تستعملوا كوم تندخلوها في الاول ديال الجمله. تابع معايا. كوم تجي في الاول ديال الجمله. هات مثلا شوف معايا تنقول لك كوم شنو تنبدا بالجمله الثانيه. كوم je suis malade. Virgule, je ne pars pas en vacances. حيت مريض ما مشيتش ما سافرتش في العطله. حيت مريض ما مشيتش ولا ما مشيتش في العطله. Comme je suis malade, je ne pars pas en vacances. Comme je suis malade, je ne pars pas en vacances. Alors comme هنا تستعمل في البداية ديال الجملة. حاولوا تعقلوا على هذه المعلومات. عندهم نفس المعنى هادو كلهم. Grâce à سبب إيجابي. À cause de سبب سلبي. هادو حيتاش. Parce que, car, puisque, و comme حيتاش ولا حيت بالدارجة. اتفقنا ولا ما اتفقناش؟ حاولوا تعقلوا راسكم السر على هادو حيت مهمين بزاف. تيخولوا لك أنك تقول دي فراز بواحد لا فاصون اللي هي كوريكت. ماشي بعشوائيه. حيت كاينين كيف تيقول لكم تيقولوا جمل ولكن الجمل ديالهم اغلبيه خطا. حيت ستركتور ديال لا فراز و تو سكي غراماتيكال خصك تكون ضابط القواعد اللغويه باش تقول لا فراز بواحد لا فاصون اللي هي كوريكت.
تنتمنى ان الفكره تكون بانتكم، تنتمنى ان الدرس ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. صوب واحد ليكزارسيس غادي تعطيوني فراز، اون فراز فيها غراس ا، اون فراز فيها ا كوز دو، اون فراز فيها سوا بويسكو ولا كار ولا باسكو، و اون فراز فيها كون. الوغ 4 فراز تعرفنا ا كوز دو، غراس ا، بويسكو، كار، باسكو و كون. حاولوا تصوبوا هاد لي 4 فراز اللي عطيتكم السر وتخليهم لي في كومونتير، هكا انت باش تشوف راسك واش tu es capable انك دير دي فراز avec les expressions de la cause ou non. كان معكم زنيتي، على امل اللقاء بكم في دورة جاية وفيديوهات جاية. تنقول لكم السلام عليكم.